الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 8 ديسمبر. لدينا الكثير من التطورات الهامة لهذا اليوم. استطاعت القوات الروسية شن هجمات بعد منتصف ليل أمس والتقدم في العديد من المحاور في زابوروجي، أفدييفكا وباخموت، سأذكرها تباعا. ولكن قبل ذلك أريد الإشارة إلى أمر هام. القوات الأمريكية أعلن جو بايدن عن تخفيض عددها في أوروبا إلى 80,000. إضافة لذلك تستمر المناوشات في الكونغرس الأمريكي بموضوع المساعدات العسكرية الأمريكية، حيث قال البيت الأبيض أن الولايات المتحدة غير قادرة على إعطاء أوكرانيا أي ضمانات فيما يتعلق بمزيد من المساعدة في ضوء موقف الكونغرس. هناك صراع بين الجمهوريين والديمقراطيين في الكونغرس على موضوع المساعدات العسكرية لأوكرانيا، وهو مؤثر بشكل مرعب. أما باتجاه الجبهات باتجاه الميدان تحديدا منطقة زابوروجي، استطاعت القوات الروسية شن هجمات طوال ليل أمس، استطاعت إعادة السيطرة على بعض النقاط التي خسرتها سابقا، تحديدا غربي روبوتيني. شنت القوات التابعة للفرقة السابعة الفوج 1441 هجماتها واستطاعت السيطرة على هذه المنطقة. فيما كان الأوكران يسيطرون وصولا إلى هذا الحد تراجعوا إلى الخلف وبقيت هذه هي منطقة سيطرتهم باللون الأصفر. أما أحبائي في اتجاه أفدييفكا تستمر المعارك بشراسة بين القوات الروسية والقوات الأوكرانية. طبعا القوات الروسية بالأمس تقدمت في الجزء الجنوبي الشرقي من أفدييفكا وواصلت تقدمها بعد منتصف ليل أمس. استطاعت السيطرة على هذه المنطقة باللون الزهري كما تشاهدون. يبدو أن القوات الروسية كما قلت لكم سابقا نتيجة حشود ودفع بمزيد من التشكيلات العسكرية إلى هذه المنطقة بدأت مرحلة جديدة وإضافية من معركة التقدم في هذه المنطقة تحديدا في الجزء الجنوبي من أفدييفكا. فيما تستمر القوات الأوكرانية في إبداء مقاومة شرسة في هذه المنطقة في تسارسكا أوخوتا، تمنع القوات الأوكرانية أي محاولات تقدم للقوات الروسية باتجاه هذا المعسكر. فعلا هناك صمود قوي للقوات الأوكرانية في هذه المنطقة باتجاه أوشيريتيني. استطاعت القوات الروسية التقدم والسيطرة على هذه المنطقة باللون الزهري كما تشاهدون المحيطة بالسكة الحديدية. طبعا سبق وقلنا هدف القوات الروسية هو السيطرة على كامل هذه المنطقة وربما لاحقا السيطرة على هذه المناطق المحيطة بأفدييفكا. طبعا فيما يخص ستيبوفي تتواصل المعارك بين القوات الروسية والقوات الأوكرانية نتيجة الحشد الأوكراني الكامل والرهيب في هذه المنطقة. لم تستطع القوات الروسية حتى اللحظة السيطرة على ستيبوفي، فقط على أجزاء من الجهة الشرقية. أما الجزء الغربي فهو منطقة رمادية. طبعا أحبائي ستيبوفي بلدة مدمرة. سبق وعرضت بعض المشاهد على قناة التليجرام، أعرض مشاهد الصور والفيديوهات هناك، لذلك أتمنى من حضراتكم متابعة قناة التليجرام، أطلب الرابط في التعليقات. إضافة لذلك أحبائي قد يكون هناك نوع من الحديث أنه ما جدوى من السيطرة على ستيبوفي إن كانت مدمرة بشكل كامل. حتى الأقبية المنازل بدأت تتدمر نتيجة القصف العنيف لكلا الطرفين على هذه البلدة وعلى القوات المنتشرة في هذه البلدة. أما في اتجاه المنطقة الصناعية تستمر المعارك بشراسة بين الطرفين دون أن يحقق أحدهما أي تقدم في هذه المنطقة. أما في اتجاه زفيرني وشمال فوديان تستمر المعارك دون حراز أي تقدم. أما في اتجاه باخموت فهنا كانت المفاجآت الكبرى للقوات الروسية. بداية جنوبي باخموت استطاعت القوات الروسية السيطرة على منتصف المعسكر، هذا المعقل المرتفع، والنصف الآخر بقي ضمن المنطقة الرمادية. تحاول القوات الأوكرانية أن تشن هجمات عديدة باتجاه مواقع القوات الروسية التي سيطرت عليها مؤخرا ولكن دون أي جدوى. طبعا هذه هي المساحة التي سيطرت عليها القوات الروسية منذ منتصف ليل أمس. تبقت هذه المنطقة ليتم السيطرة بشكل كامل على المعسكر أو هذا المرتفع الذي هو محصن بشكل كبير وتحول إلى معسكر لاحقا. طبعا سأذكر أهميته مجددا. هذا المعسكر كما ترون مشرف على كليشيفكا. إضافة لذلك يتحكم بطريق الإمداد الأوكراني التي تصل إلى كليشيفكا عبر هذا الطريق. طبعا لذلك سيطرة هامة جدا للقوات الروسية عليه، خطوة هامة جدا ستسهل وستؤمن حماية. كما قلت لكم سابقا هنا يوجد مرتفعات ستؤمن حماية للقوات الروسية المتقدمة باتجاه بلدة كليشيفكا.
إذا أحبائي تستمر المعارك، معارك عنيفة، المعارك ليست سهلة. ننتظر ماذا سيحصل حتى ساعات المساء. هل سيستطيع الروس السيطرة بشكل كامل على هذه المنطقة أم ستعاود القوات الأوكرانية شن هجمات مضادة؟ طبعا هذا فيما يخص جنوبي باخموت. فيما يتعلق بشمالي باخموت، استطاعت القوات الروسية السيطرة على مواقع هامة وضخمة في هذه المنطقة. اقتربت القوات الروسية من بودانيفكا من الجهة الجنوبية الشرقية، فيما تقترب وتوصلت إلى تقريبا إلى الطريق، هذا الطريق الرئيسي الذي يصل تشاسيفيار بباخموت من هذا الاتجاه. سيطرت القوات الروسية على هاتين المنطقتين باللون الزهري. طبعا تقدم هام وقوي للقوات الروسية، ليس أمرا سهلا التقدم في هذه المنطقة. تجاوزت القوات الروسية الدفاعات الأوكرانية الموجودة باللون الأزرق واستطاعت الوصول بالقرب من بودانيفكا. طبعا هذه المنطقة تقترب بها القوات الروسية أكثر فأكثر من الوصول إلى تشاسيفيار. ولكن تذكير هام، في حين كانت القوات الروسية تسيطر على هذه المنطقة سابقا لم تشن هجمات باتجاه تشاسيفيار. ربما ينتظر الروس أن يستنزف الأوكران قواتهم أكثر فأكثر. كما شرحت لكم سابقا، يراهن الروس على أن يفتحوا عمليات أكثر، جبهات أكثر، وبالتالي ترسل القوات الأوكرانية مجموعات من المناطق إلى محاور أخرى، وبالتالي تعود وتهاجم في نفس المحور مستغلة الفراغ الموجود. لذلك تم إرسال العديد من المجموعات من باخموت إلى أفدييفكا، إلى كوبيانسك، إلى كريمينايا، وبالتالي تحاول القوات الروسية استغلال هذا الفراغ والتقدم. لذا ننتظر، هل ينتظرون مزيدا من الفراغ وإرسال القوات ليقل أو ينخفض عدد القوات الأوكرانية الموجودة في هذه الجبهة أم لا حتى يشنوا هذا الهجوم؟ هنا يبقى السؤال. أما في اتجاه أوريخوفو وهذه المنطقة المحيطة، تواصل القوات الروسية أيضا هجماتها على طول هذه المنطقة، ضغط كبير من قبل القوات الروسية تشن على طول هذه المنطقة. طبعا أحبائي أمر بسيط وهام، اللواء 346 هو من يشن الهجمات في هذه المنطقة، اللواء 200 هو من يشن هذه الهجمات، ومعه فوج 11 على ما أظن، ولكن لم أتأكد من ذلك، يسانده في هذه المنطقة. طبعا أحبائي فيما يتعلق بموضوع شمال باخموت، تستمر المعارك بين القوات الروسية والأوكرانية، ولكن ليس هناك أي معلومات حول المزيد من التقدم للقوات الروسية، فقط هذا التقدم الذي حصل بالأمس. أما في اتجاه خيرسون تستمر المعارك بقوة وبشراسة. طبعا الضرب مستمر، الضرب عنيف. إضافة لذلك معلومة هامة، صباحا كان هناك ضربات أو إطلاق مسيرات باتجاه كييف وباتجاه أوديسا، إضافة إلى ضربة باتجاه بافلوغراد، ولكن لم نستطع تأكيد إن كانت حتى لحظة لم نستطع الحصول على معلومات حول ما إن كانت الضربات ناجحة أم لا. أما في اتجاه كرينكي في خيرسون تستمر المعارك بين القوات الروسية والقوات الأوكرانية. تحاول القوات الروسية الاندفاع بمزيد من الهجمات من عدة اتجاهات لطرد القوات الأوكرانية، ولكن القوات الأوكرانية صامدة، عززت مواقعها. وأعيد تذكيركم، تملك القوات الأوكرانية مشفى ميداني في هذه المنطقة تستطيع معالجة جرحاها بسرعة. أما الإصابات المتوسطة الصعبة يتم إرسالها إلى الضفة التي تسيطر عليها القوات الأوكرانية. أما في اتجاه أوريشكي ولبريستان وأتشاكيف تستمر المعارك بقوة بين الطرفين، ضغط كبير من قبل الأوكران للوصول إلى بريستان عبر هذه الضفاف. إضافة لذلك تواصل كما شرحت لكم بالأمس القوات الأوكرانية تعزيز مجموعتها في هذه المنطقة. قد يكون هناك هجوم عن قريب للقوات الأوكرانية في هذا الاتجاه. طبعا أحبائي هذا كان كل شيء حتى ساعات الصباح. أي جديد سأوافيكم به. طلب بسيط، لا تنسوا الدعم المادي لهذه القناة. هذه القناة مستمرة بدعمكم ماديا. التفاصيل موجودة بالوصف الخاص بالفيديو. يوجد عدة طرق لمساندة القناة، الدعم المادي، أو يمكنكم سؤالي عبر التعليقات. إضافة لذلك لا تنسوا الانضمام إلى قناة التليجرام. لا تنسوا متابعة القناة رجاء، دعوة أصدقائكم ومشاركة الفيديو، ولا تنسوا وضع إعجاب على الفيديو. طبعا شكرا لكم لوقتكم الثمين، لمحبتكم ولثقتكم، وإلى اللقاء بفيديو آخر.